هذا البيستون هذا كي قلت فيه six pots تاع 10، يعني تتقبض tige طويل بحال هذا الشكل هذا وتتسدي فيه six pots تاع 10 وتتدخلو هنايا في البيستون. وهذا البيستون هو اللي تيكون قابض في هذا ال boulon من الداخل. فاش تقبض البيستون تتحل ال boulon تيتحل، لكن الصعيب هو اللي ما فيهش هنا boulon تاع 10. عندك في نيوز السيكات تاع نيوز وشي موديلات تاع الماتريت الشينوا اش تدير، كاين اللي ما فيهش كاع ال six pots، فيه ثقبه هنايا. هذاك هاد الطريقة باش نحل، راه كنت درت عليه فيديو، لكن بغيت نزيد نوضح مزيان باش الدراري الحريفيه المبتدئين يفهموني. بحال هذا الشكل هكا وتضرب بمطرقه هنا وتيتغرس تيلصق. فاش تضرب بمطرقه هنا تيتفيكسا تتحل هنا كي بغيتي ما تيباقيش يتحل. وهذيك هي الطريقة باش تصوفي راسك من غيرها ما كاين. بحال هذا الشكل tige تيكون مقمقم مزيان، تديرو بحال قلم الرصاص، وفاش تضرب تيتفيكسا هنا وتتحل. الا ما درتيش الا ما عندكش هاد اللعيبات كاع انت، يعني كاين بعض شي matériel خصك تقادو انت. علاش بغيت تبقى تمشي عند ال soudeur وكذا واش فهمتي تي retard ليك انت ال client، الفلوس تاع كثيرة. من الاحسن تتقبض tige تتقادو بحال هذا وتتقبض tige اخر وتتقادو بحال هذا وتيكونوا عندك. يعني فاش تجي الخدمة تتلقى انت موجد هذوك اللعيبات باش تتخدم. وتحياتي لكم.